السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم كلها مزيانه. كيف ما كتشوفوا اليوم فيديو جديد على القناه. نتمنى هذا الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا طريقه تحضير فطائر بيت العنكبوت. كتجي مقرمشه سهله اقتصاديه. خليكم معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. قبل ما ندوزو للمقادير وطريقه التحضير، الا كنتو اول مره تشوفوا هذه القناه فما تنسوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بسم الله على بركه الله. اول حاجه غادي نحتاجو 75 غرام ديال الدقيق الفورس الخاص بالحلويات. كيف ما كتشوفوا كاس ديال العنبه ما عامرش. وغادي نحتاجو 37 غرام ديال النشا. وغادي نحتاجو 37 غرام ديال دقيق الارز اولا الرز. هنايا عندي بالنسبه للبيض عندي بيضه متوسطه. هنايا عندي 3 معالق اولا 50 غرام ديال السكر سنيده. ضفت ليها واحد الكيس ديال الفاني. وعندي 90 ملي ديال الحليب ورشيشه ديال الملح. في واحد الاناء غادي ناخذ النواشف اللي عندنا كاملين، يعني الدقيق والنشا والرز، يعني دقيق الرز. نخلطوهم مع بعضياتهم. غنضيفوا السكر. بالنسبه للسكر راني ضفت ليه كيس ديال الفاني. ممكن الا بغيتو تنسموا يعني بالقشور ديال الحامض اولا القشور ديال البرتقال. يعني النسمه اللي بغيتو ديروها ديروها. صافي غنضيف هاد المكونات كامله وغادي نخلط، يعني نحاول نخلط مزيان مزيان كيف ما كتشوفوا حتى ينسجموا ليا العناصر كامله. الا بغيتو تحصلوا على كميه كبيره ديال الفطائر ممكن انكم تضاعفوا المقادير اللي عطيتكم، تضاعفوها على 2 اولا على 3 كيف ما بغيتو. صافي غادي نبدا نخلط يعني مزيان مزيان هذا الخليط هذا باش يعني ما يبقى لناش الدقيق مكور في الخليط. وهنا البنات من بعد ما خلطت الخليط مزيان مزيان غنضيف ليه 2 معالق ديال زيت المائده. صافي هنايا من بعد ما خلطت داك 2 مغرفات اولا 2 معالق ديال الزيت مع الخليط، غادي نوضع الخليط في هاد القريعه هذه. من الأحسن البنات انكم ملي تخلطوا الخليط ضروري انكم دوزوه في واحد الصفايه باش ما يبقاوش دوك التكتلات ويبقاو يسدوا لكم يعني الراس ديال هاد القريعه هذه اولا البلاستيك اللي غتخدموا به. وهنايا على نار مهيله غادي نوضعوا واحد المقلاة اللي تكون ما كتلصقش. كيف ما كتشوفوا غادي نخليوها حتى تسخن وغادي نشكلوا الفطائر ديالنا. الا بغيتو تخدموهم بقرعه خدموهم، بغيتو تخدموهم بالبوش خدموهم. وهنايا غادي ندوزو نشكلوا الفطائر ديالنا. من بعد ما سخنات المقله كيف ما كتشوفوا كنديروا دوائر على هذا الشكل هذا. نحاولوا ما نلصقوهمش مع بعضياتهم ومن بعد كنعمروهم من الداخل على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا انا ما صفيتش الخليط داكشي باش التكتلات كانوا كينزلوا ليا في ديك الراس ديال القرعه. داكشي باش قلت نشارك معكم الحاجه مزيانه والحاجه حتى هي اللي تصادفت معها، يعني باش ما تطيحوش في نفس الخطا اللي طحت فيه انا. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا كنشكلوا الفطيره على هذا الشكل هذا. ما نخليوش بزاف ديال الفراغات باش ما تبقاش تهرس معنا، حيت هي غير كنحيدوها من المقله صافي تتولي مقرمشه وتتبقى تهرس. صافي هنايا غادي نتسناو عليها حتى تحمر من التحت مزيان. عاد غادي ندوزو يعني ندوروها على بعضياتها كيف ما غتشوفوا معايا. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما تحمرات يعني من التحت غادي ندوزو ندوروها على بعضياتها على هذا الشكل هذا ونخليوها واحد شويه على الجانب اللي يعني كيكون مفتوح باش يعني تلصق ما تبقاش تحل. ونبقاو ندورو فيها حتى تحمر.
غادي نوريكم طريقة أخرى يعني من غير المقلة باش يجيو معكم يعني مقرمشين ويبقاو لكم مدة طويلة. يعني لا صايبتو عدد كتير يبقى لكم مقرمشين. وهنا البنات غادي نعاود معكم وحده اخرى، ولكن غنخدموها بالبوش كيف ما كتشوفوا. صراحه البوش كيجي احسن من القرعه. تقدروا تخدموا حتى بلاستيك غذائي اللي يكون عادي، غادي تقبوه واحد التقيبه تكون رقيقه وتخدموا به. صافي هنايا من بعد ما كنكمل التشكيل ديال الفطيره كندورها على بعضياتها، كنخليها حتى تتحمر شويه عاد كندورها على بعضياتها. خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا على الصورة غادي تسائلوا أكيد أنكم تقولوا كيفاش ولاو الفطائر الذهبية كيف ما كتشوفوا على الصورة. واخا فاش زولناهم من المقلة ما كانش اللون ديالهم ذهبي بحال هذا الشكل. الا كنتو غادي تحتفظوا بهم لمده طويله اولا غادي ديروا كميه كبيره، تدبلوا المقادير. غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا لهاد الفطائر هادو باش يبقاو لكم مقرمشين يعني لمده طويله. يعني انا طيبتهم عادي كيف ما شفتوا معايا في المقله، ومن بعد خديت واحد الطاوه ديال الفران، استفتهم في الطاوه ديال الفران وشعلت الفران على 100 درجه من الفوق ومن التحت، ودخلتهم وخليتهم تقريبا ساعه في الفران. 100 درجه راه كتكون تكون درجه الحراره خفيفه بزاف يعني حتى تحمروا على هذا الشكل هذا. عطيتكم جميع التفاصيل، جميع الاسرار باش تنجح معكم هاد الفطائر وتجي مقرمشه ومذهبه. نتمنى انكم تحضروها في البيوت ديالكم وتعجبكم وتردوا عليا في لي كومونتير. نتمنى انكم الى ما فهمتوش شي حاجه فما تترددوش انكم تخليوها ليا في لي كومونتير، واكيد انا غنجاوب كل واحد. ما بقى لي الا نقول لكم وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. كيف العاده ما تنسونيش من دعمكم للقناه بالاشتراك اللي باقي ما اشتركش مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وكل مفيد. وما تنسونيش من بارطاج مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائده، وتبارطاجوا القناه في مواقعكم التواصليه باش العائله ديالنا تزيد تكبر اكثر واكثر. نتمنى هاد لا فيديو تكون كانت خفيفه ظريفه على قلوبكم. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء، الى فيديو جديد ان شاء الله.